ديالها عارفينها، راه درناها في بروميير اكزومبل. L'intégrale de la valeur absolue de ln de t converge en 0 puisque le primitif de ln de t est tel ln de t moins t. راه تما ناقصاني واحد moins t tel ln de t moins t. واش واضح لحد الآن؟ عافاكم واش لحد هاد لا بارتي هاد بروميير بارتي ديتود واش واضحه؟ واخا الا كانت مزيانه دابا سهيله نقدر وي سهيله وي راه غندير راه غير ما كتبتهاش. راه قلت لكم الا كانت شي حاجه ناقصه في الريداكسيون ديالي ولا شي حاجه حيت كتبت هذا الشيء البارح بالزربه. الا كانت شي حاجه ناقصه راه غنسينياليها. شوف راه قالها اشرف اصلا قلنا ملي كيكون عندي بروبليم في لي دو بورغ راه خصني نخدم لا غولاسيون د شال ياك. يعني هاد لانتيغرال دو 0 ا بي د ال دو سينوس غنقسم لانتيغرال ديالي دو 0 ا 1 دو 1 ا بي غندير غولاسيون د شال. ما عنديش فيه بروبليم. داكشي علاش كنقول او فوازيناج دو 0 او فوازيناج دو بي. غنبدا دو 0 1 دو 1 لانفيني غنخدم على الانتيغرال دو 0 1 دو 0 1 كاين مشكل في الزيرو. داكشي علاش كتبت اون 0 او فوازيناج دو 0 عندي الان دو سينوس راه لو فوازيناج ديالها هو الان دو تي. دونك اي لانتيغرال دو الفالور ابسولو د الان دو تي ولا تقدري تحسبي الانتيغرال دو 1 دو الفالور ابسولو د الان دو تي كونفيرج دابخي لو اكزومبل. فما سؤال واش مفهوم؟ سهيلة صافي وغتحسبيه دا لو بروميير اكزومبل لانتيغرال دو 0 1 ديال الفالور ابسولو د ال دو تي راه كونفيرج. بوغ دوزي دابا البارتي الاخرى اسماء بالنسبه للفوازيناج دو بي. pour la deuxième partie de l'étude هي en pi. داكوغ هنايا يعني ملي تنقول لا دوزيام بارتي يعني غادي نمشيو للدوزيام انتيغرال في لا غولاسيون د شال يعني دو 1 ا بي. يعني الانتيغرال دو 1 ا بي عندي بروبليم في بي. هنايا غندير واحد لو شونجمون د فاريابل باش نردها للزيرو ويصلح ليا ندير ديفلوبمون ليميتي. الا درنا واحد لو شونجمون زينا u égale à t moins p. Donc le t égale à u plus p. Alors lorsque t tend vers p, on trouve que u tend vers 0. Donc هنا نقدر ندير développement limité. d de u غيكون كيساوي d de t. Alors l'intégrale de ln de sinus de t d de t égale à l'intégrale غندير valeur absolue. Voilà هنا راني درت valeur absolue de ln sinus de u plus p. السينوس دو u plus p انا ما اظن الا ما كنتش غلطه هنايا راه هي موان سينوس دو u. لي غولاسيون تريغونوميتريك. دونك وغادي تكون هي لا فالور ابسولو د ln د الفالور ابسولو دو موان سينوس. دونك غتعطيني هي ln د الفالور ابسولو دو موان u هي ln دو u. رجعت la première étude. Il y a ln de u et il y a problème en 0. U il tend vers 0 quand t tend vers p. Donc d'après la partie الاولى نقدروا نقولوا il converge بلا ما نعاود l'étude ديالي حيت حولتها غير لا بارتي الاولى. واش مفهومه هاد شونجمون د فاريابل؟ سي بون راه غير واحد شونجمون د فاريابل وردني نيت لا بارتي الاولى د l'étude اللي كنت كندير. دابا غادي ندوزو l'exemple 6 l'exemple 6 oui.
l'exemple 7. L'exemple 6 هو هذا اللي ln de sinus هو اللي تريتينا دابا. Donc l'exemple 7. Pour l'exemple 7, l'intégrale de moins 1 à 1 de dt sur la racine de 1 moins t carré. هاد الانتغرال هذا il est problème en deux bornes. Donc هنا سهيلة ثاني غادي نديرو لا غولاسيون دشار، غادي نديرو لا غولاسيون دشار عاد نحسبو الانتغرال. وهاد الانتغرال هذا بريميتيف واضحه، يعني ما غاديش نمشي نقلب على ان كريتير اخر ولا نقلب على شونجمون ولا شي حاجه، حيت البريميتيف هي لارك سينوس. دونك غادي غير ندير غولاسيون دشار ونحسب عادي، يعني غادي نحسب غادي يخرج بلا ما نعاودو هاد الحساب هذا حيت واقيلا راه باين، يعني غير غولاسيون دشار وندير البريميتيف هي لارك سينوس ونحسب. غنلقى واقيلا كونفيرج فيغ بي، جو بونس فيغ بي. واش بلا ما نديرو الحساب ياك؟ دونك راه باين حيت غادي ندير غير بريميتيف ان سامبل كالكول ونلقاوها كونفيرج. غندوزو لو 8 اكزومبل. اسماء بالنسبه لو 8 اكزومبل. Voilà, عندنا l'intégrale de 0 à plus de dt sur exponentielle t moins 1. هنايا عندنا تاني بروبليم اون دو بورن، عندي بروبليم اون زيرو اي بروبليم اون لانفيني. دونك حتى هنايا غادي ندير غولاسيون دشار، راه حيت هنايا فهادشي كاع اللي كتبت راني ما ذكرتش بها. دونك راه غادي ندير غولاسيون دشار، غندير باغ اكزومبل دو 0 à 1 et de 1 à l'infini puisque le 1 ما غيكونش عندي فيه بروبليم. دونك غادي نفرق الانتغرال ديالي اون دوز انتغرال وندرس كل انتغرال بوحدو. عندي دو زيرو ان بروبليم في زيرو، غادي نبدا ليتود ديالي اون زيرو. دونك 1 sur exponentielle de t moins 1 l'équivalent ديالها في لو زيرو غندير ديفلوبمون ليميتي، l'équivalent ديالها هي 1 sur t. D'accord, غنديرو développement limité de premier ordre pour en 0 وغادي نلقاو l'équivalent ديال 1 sur exponentielle t moins 1 هي 1 sur t en 0. Et on a l'intégrale ديال 1 sur t. d de t en 0 il diverge puisque هذيك t puissance alpha le alpha égale à 1 et d'après Riemann il diverge. شوفوا هنايا راه نقدر نحبس هنا ونقول بان الانتغرال كامل ديفيرج بلا ما ندوز نيتوديه لانفيني. انا زدتها غير باش نزيدو شي شويه ديال لي زاستيوس وصافي. اما راه نقدروا نحبسوا من الفوق حيت قلنا بان الا لقينا غير لان دي دو ديفيرج صافي كنقولوا الانتغرال كامل ديفيرج. يعني نقدر غير بديت ليتود ديالي اون زيرو لقيت ديفيرج نحبس ونقول الانتغرال ديفيرج. واش مفهومه؟ دابا غندوزو غير اتوديوها في لوطخ بورن غير باش نزيدو دي زاستيوس وصافي. اما الاولى كافيه، يعني في ليكزام ان شاء الله الا كانت غير ايتود ديال لا كونفيرجونس بلا ما يضيع الانسان الوقت ويمشي عادي يبقى يحسب لوطخ بورن، يكفي غير تلقى بوغ لا بروميير بورن il ديفيرج الوغ في شال كنهضر على شال الوغ الانتغرال كامل il ديفيرج. دونك دابا غندوزو بوغ اون لانفيني. اون لانفيني غنضربو في تي كاري. ضربت في تي كاري درت لا ليميت كون تي طون فيغ لانفيني دو تي كاري سور اكسبونونسيال دو تي موان 1 ولقيت لا ليميت il طون فيغ 0. ها هي ليكسبليكاسيون تما هي غندير 1 سور مهم حتى خرجت ليا 0. واش لا ليميت صحيحه؟ واش كلشي متفق بان لا ليميت غتخرج 0؟ داكوغ وي راه غتخرج 0. دونك ليكسبليكاسيون ها هي تما غادي تخرج لينا لا ليميت 0. دونك دابري دوزيام بروبوزيسيون في لي ريغل دو رايمان